منتجات دكتور ماجد بحر. عندك كحة وتعبت في علاجها، عندك ربو ويئست من علاجه، متضايق من ضيق في التنفس وحساسية في الصدر، الدنيا اسودت قدامك ومش لاقي حل، اوعى تيأس، الحل موجود مع دكتور بحر. عملنا جو تشيست، اعشاب طبيعية وفريدة من نوعها علشان تقضي على كل المشاكل دي. مجموعة عشبية من الطبيعة تقف وراء قهر الربو وحساسية الصدر والكحة المزمنة. بإذن الله هنساعدكم في القضاء على الربو والكحة وحساسية الصدر وضيق التنفس وآثار التدخين، يعني هنخلي الرئتين بمنتهى النقاء، وده كله بأعشاب جو تشيست مع أعشاب دكتور بحر، وداعا للربو وحساسية الصدر، وداعا للكحة ولضيق التنفس، ووداعا لآثار التدخين الضارة. وأهلا جو تشيست. والسعر مفاجأة، للحصول على المنتج اتصل على